بيبدأ الفيلم بمشهد حوار في الظلام بين جيمس وزوجته وهي بتقول له إنها سمعته بيقول لها جملة مش مفهومة، وهو بيأكد إنه ما قالش أي حاجة. وبتنور الدنيا فجأة لما بتفتح الستارة، وبنعرف إنهم في منتجع في بلد صغيرة ونائية اسمها لاتوكا. وهم بيفطروا بتطلب من جيمس إنهم يروحوا في جولة بحرية طول النهار، لكن هو بيقول إنه مش متحمس للمكان أصلا. وبتقطمه زي أي زوجة عاقلة، وبتقوله مش انت اللي جبتنا هنا علشان تلاقي الإلهام. وبتقرر تروح لوحدها. في الوقت ده بتغيب فيه عن المنتجع، وبيتعرف جيمس على جابي أثناء استعراض غريب من واحد من أهل البلد، وبيسألها عن معنى الاستعراض. فبتقوله إنها رسالة تهديد دموية، وإن شعب لاتولكا عنيف وهمجي جدا. وبتقوله إنها عارفاه كويس ومن معجبيه. وبنعرف إن جيمس بيشتغل مؤلف، وبيسهر جيمس مع جابي وجوزها. وفي السهرة دي بنعرف إن جيمس مش عارف يكتب حاجة بقاله 6 سنين، وإنه جاي المكان ده علشان يبحث عن الإلهام. ولما بيسألوه عن مصدر دخله بترد بإنه متجوز واحدة غنية، وإنها بتعتبر نفسها جمعية خيرية متبنياه. وبيقول جوز جابي إنها فكرة حلوة إن الواحد يكون في حياته حد يرعاه ماديا. وبيضحكوا كلهم ومبسوطين، بينما الرجولة تبكي في الزاوية. وتاني يوم بيقرر الأربعة يطلعوا رحلة برا المنتجع، ورغم إن بتكون مترددة في الخروج من المنتجع لأن معدلات الجريمة واستهداف السياح كبير في البلد، لكن جيمس بيطمنها بإن جابي وجوزها بيجوا المكان ده كل سنة وعارفين البلد كويس، فأكيد الدنيا أمان. وبيستلفوا عربية من واحد ويطلعوا الرحلة. وهناك جابي بتقول إنه المكان المثالي علشان يلاقي فيه الإلهام اللي بيدور عليه. وبتحكي إنها اتجوزت جيمس علشان تعاند باباه اللي بيكرهه ورفض جوازهم. أما جابي فبتروح ورا جيمس وهو بيلبي نداء الطبيعة وبتشجعه. المهم وهم مروحين بيقرر جيمس إنه يسوق بيهم، وفجأة الكشافات بتاعة العربية بتعطل، فبينشغل بتصليحها. وفي الوقت ده بيخبط شخص كان بيعدي الشارع، وبينزلوا كلهم من العربية وبيكتشفوا إن الراجل فقد حياته. وبيقول جيمس إنه لازم يتصل بالشرطة، بتأكد كلامه، لكن جابي بتصرخ فيهم إنهم ما ينفعش يطلبوا الشرطة لأن قوانين البلد دي صعبة وهي عارفاها كويس. وبتطلب منهم إنهم يتحركوا تاني بسرعة وكأن مفيش حاجة حصلت. وبيرجعوا المنتجع وبيناموا، والصبح البوليس بيقبض على جيمس ومراته، وهناك بيحطوا كل واحد في غرفة لوحده. وبيدخل المحقق اللي بيعرف جيمس بنفسه، وبيقول له ان الشخص اللي اجر لهم العربيه يبقى خاله، وبيطلب منه طلب شخصي انه ما يقولش انه اجر العربيه منه لان القانون بيمنع ده. وبيوعده انه في المقابل هيساعده في التحقيق، وبيوافق جيمس. وبيبدأ التحقيق، وبنعرف ان البوليس عارف كل حاجه حصلت امبارح، وان اعترفت بكل حاجه. وبيفهم جيمس ان البلده ليها قوانين غريبه، وان القانون بيقول ان ابن الضحيه لازم ياخد بطار ابوه ويخلص عليه إلا إذا دفع مبلغ كبير. وافق على الخضوع لعملية استنساخ علشان يستنسخوا منه واحد تاني يتعاقب بداله. طبعا جيمس ما كانش فاهم حاجة، ولما حاول يستفسر من المحقق قال له من الآخر امضي وادفع علشان ما نخلصش عليك وخلصنا انت. فبيمضي وهو ساكت، وبيدفع جيمس الفلوس من حساب المدام طبعا، وبيخضع لعملية الاستنساخ. ولما بيفوق بيلاقي جنبه، وبتقوله ان العملية نجحت ولازم ينزلوا تحت يشوفوا المستنسخ بتاعه ويسلموا عليه. ولما بينزلوا بيقابلوا نسخة منه بالظبط، وبيجوا ماشيين، لكن بيقولوا لهم ان القانون بيلزمهم يحضروا عملية قتل المستنسخ. وفي المكان المخصص لكده بيكونوا كأنهم في مسرح، والمتفرجين جيمس وعيلة الضحية. وبتتم العملية بعنف شديد وسط صراخ المستنسخ، وهو بينادي على علشان تنقذه. وفي النهاية بيسلموه تذكار لطيف، وهو عبارة عن برطمان فيه رماد المستنسخ بتاعه بعد ما قتلوه حرقوه. وبيروحوا بعد كده على المنتجع، وبيقرروا يمشوا من البلد دي فورا، لكن جيمس بيكتشف ان جواز السفر بتاعه ضايع، فبيقرروا يأجلوا السفر لحد لما يلاقيه. وعلى طول بيروح جيمس للريسبشن، وبيدفع من حساب المدام تمن الإقامة لمدة أسبوع كمان. وهناك بيقابل جابي اللي بتتأسف له وبتقعد معاه تحكي له ان هي وجوزها تعرضوا لنفس اللي حصل له امبارح في اول مرة جم فيها للبلد دي، وانها كانت تجربة غريبة. وفي وسط شوية نحنحة قالت له انها حاسة بيه قوي قوي، وشايفة ان التجربة الغريبة دي هتخليه يلاقي الالهام اللي بيدور عليه. وبيروح جيمس مع جابي وجوزها يقابلوا شلتهم الكبيرة، واللي كلهم مروا بالتجربة العجيبة دي وعارفين السر اللي محدش غيرهم من الاجانب اللي بيجوا البلد دي يعرفها. وهناك جابي
بتستفرد بيه في المطبخ وبتقوله برضه انها حاسة بيه قوي قوي، وبتقوله بكل حكمة كل مر سيمر. وفي القعدة دي بيقرروا يعملوا مغامرة جديدة يخترقوا فيها القانون علشان يمروا بنفس التجربة تاني لأنها عجبتهم. واحد منهم بيوعد جيمس إنه هيساعده في استخراج جواز سفر جديد لو وافق يطلع معاهم الطلعة دي. وجابي بتطلب من جوزها يحكي له تفاصيل المغامرة الجديدة وهو قاعد حاضن واحدة تانية غيرها عادي. وبيروحوا بقى يسرقوا ماسكات يلبسوها ويدخلوا على بيت رجل أعمال صاحب المنتجع اللي جنبهم علشان يسرقوا ميدالية استلمها من أحد الجهات الحكومية تكريما له على مجهوداته في تنشيط السياحة في جزيرة لاتولكا. وبيدخلوا على البيت بيلاقوهم كلهم هناك بيشجعوا السياحة جامد جامد. وبتحاول جابي تشجع جيمس إنه يخلص على الراجل بإيده لأنه إحساس جديد لازم يجربه، لكن هو ما بيقدرش. وفجأة بيحصل تبادل لإطلاق النار بيتقبض عليهم، والمرة دي كلهم بيكونوا في غرفة واحدة وبيقعدوا مستنيين المحقق ومبسوطين جدا علشان هيخوضوا تجربة الاستنساخ تاني. لكن للأسف بيجيلهم المحقق وبيقول لهم إنهم بيستهزئوا بقوانين بلده ولازم ياخدوا جزائهم المرة دي. وبيسحبهم كلهم وهم بيصرخوا وبيقولوا إن معاهم الفلوس وجاهزين يدفعوا زي المرة اللي فاتت، لكن محدش بيعبرهم. وبياخدهم كلهم على المكان إياه علشان يموتهم بعنف. وبعدين بنسمع صوت تسقيف المجموعة الحقيقية في المدرجات وبنعرف إن التانيين دول كانوا المستنسخين. وبيدخل جيمس على الأوضة وهو شايل في إيده برطمان رماد تاني وبيلاقيها متضايقة منه ومن تصرفاته، فبيقول لها يلا روحي لأبوكي ما تقعديش هنا. وبيروح جري يشتكي لجابي إن سابته وسافرت، فبتقول له بكل إيمان لعله خير. وبتقول له إن مش التيب بتاعه ومش قادرة تساعده يظهر قوته الحقيقية. وبعد كده بتاخده وبتديله أعشاب غريبة وبتقوله إنها أعشاب هلوسة وبتقوي الواحد يعني والكلام ده، وبتطلب منه يوريها قوته الحقيقية بقى. وبعد كده بيبدأ جيمس يتصرف بشكل غريب في وسط ضحك الشلة وتشجيعهم ليه. وواحد من الشلة بيقوله إنه عارف إن المحقق هو اللي ورا ضياع جواز السفر بتاعه، وبيشجعوا إنهم يروحوا يخطفوه وينتقموا منه. وفعلا بيروحوا يخطفوه ووشه متغطي وبيروحوا يعملوا عليه حفلة، وبيشجعوا جيمس إنه يضربه ويهينه علشان يوريله قوته وينتقم منه. لكن جابي كانت بتبصله طول الوقت بنظرات مريبة. وفجأة بترفع جابي الغطا من على وش المحقق وبيتفاجئ جيمس إنه مستنسخ جيمس نفسه، وبيزعل منهم جيمس وبيطلع غرفته وهم بينادوا عليه وبيقولوا له إنهم اتفقوا مع المحقق إنه يستنسخ لهم منه واحد في مقابل رشوة علشان يهزروا بيه معاه. وهنا بيقرر جيمس يوقف كل حاجة ويدخل الحمام، وبنكتشف إن جواز السفر بتاعه ما كانش ضايع وإنه كان مخبيه في الحمام. والظاهر إن اللعبة عجبته، وجيمس بيكون في الأتوبيس مسافر وهو بيحاول يجمع تركيزه واستيعابه لكل اللي حصل لما بيتفاجئ بعربيتين جايين بسرعة جنب الأتوبيس وفيهم الشلة إياها، وبينادوا عليه وبيضربوا عليه نار وبيوقفوا الأتوبيس وبيهددوا بإنهم يخلصوا على كل اللي فيه لو جيمس منزلش من الأتوبيس وسلم نفسه. فبينزل جيمس فعلا وبياخدوه بيخلوه يمشي قدامهم أثناء ما بتكون جابي قاعدة على كبوت العربية بتشرب وماسكه له مسدس وبتقوله إنه مؤلف فاشل وإن عمرها ما قريت له كتاب وإنه كانت التسلية بتاعتهم الأجازة دي لأنه فاشل وجبان. وهي بتتكلم بتقع منها إزازة الخمرة، فبينتهز جيمس الفرصة وبيهجم عليها وبيوقع منها المسدس. وبتحاول جابي تمنعه من الهرب لكن هو بيجري وسط الأشجار، وبتمسك جابي المسدس وبتضرب نار بشكل عشوائي وبتصيبه في رجله. وبيكمل جيمس الهرب لحد لما بيلاقي بيت بسيط بيقع قدامه وبيطلب المساعدة، وبيفوق على سريره وبيشوف الولد اللي موت المستنسخ بتاعه قدامه، وبعدين بيشوف مراته وبنكتشف ان دي كلها هلاوس. ولما بيفوق بجد بيطلع بره البيت وبيلاقي نفس الشلة مستنياه بره وبتقوله جابي انهم جايين المرة دي علشان يخلصوا اللعبة وانها مش هتخلص الا لو نجح انه يخلص على الكلب اللي جايبينه معاهم. وبتنادي عليهم علشان يجيبوا الكلب، وبنكتشف ان الكلب ده مستنسخ من جيمس برضه وبيشمموه اعشاب القوة اياها وبيطلقوه على جيمس. وبيدخل جيمس في معركة بينه وبين المستنسخ الشرس ده وبينجح انه يخلص عليه بعنف شديد. بعدها بتاخده جابي في حضنها بحنية الام وبتطبطب عليه، وبيدور حديث جميل طبيعي عفوي بين مجموعة الازواج من نوعية انا هرجع على الشغل على طول وبيفكرين ندفع فاتورة تنظيف الجراج، وانا كل ما الاقي نفسي زهقانة بقوم انضف البيت، والكلام عادي جدا وكلهم بيضحكوا ومبسوطين ولا كأن حاجة حصلت. اما صاحبنا جيمس
فمازال في حالة السرحان والتوهة وما بيتكلمش. وبيوصلوا المطار وبيودعوا بعض علشان كل واحد يلحق طيارته، وجابي بتقوله بكل بساطة رحلة سعيدة ونشوفك السنة الجاية، باي باي. بعد كده بنشوف جيمس وهو قاعد في المطار، ومذيعة المطار بتنادي على رحلته وهو سرحان وبيبص على جواز السفر بتاعه. وبنكتشف ان جيمس قرر يرجع المنتجع تاني، مع انه بقى فاضي بسبب بداية موسم الامطار في البلد دي، وشكلها كده عجبته اللعبة بجد ولقى فيها الالهام. سلام.